نزرع وقائع في الأرض في المستقبل لما علماء الآثار يكتشفوها رح تكون هي برهان على إنه هذا الشعب اللي إحنا عم نتركه اليوم كان موجود. كل أفعالنا هي تدخل بالتاريخ. أنا اخترت أتسلل بين سراديب الماضي الماضي وعم بترك علامات على كل الجدران اللي بالتاريخ. فأنت عم تعملي اللي بتعمليه عشان تثبتي إنه الميثولوجيا بتكون التاريخ والأحداث السياسية. أنت عم تحكي وكأننا حكينا في هذا الموضوع من قبل. وأنت شو رأيك؟ بتفكري إحنا حكينا في هذا الموضوع؟ بعتمد على شو؟ على إذا كنت حقيقي الشخص اللي بتدعي إنك هو.
لما بلشت أشوف أجزاء من نفسي بكل واحد فيهم صار العكس برضه صحيح. أنا السبب اللي خلاهم يصيروا يشبهوا بعض. ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਚੱਕ ਦੀ